حتى هو ديروه، زيت زيتون او زيت البلدية اللي كانت الا بغيتو تخلطوها بجوج ولا ديروا وحده فيهم. كناخذوا بصله كنقطعوها شرائح، هذه بصله وحده اولا على حسب الحجم ديالها، وحده كبيرة ولا ديروا جوج صغار. تنخلطوا اللحم مزيان بداك التوابل، تنزيدوا شوية ديال المطيشه او مطيشه وحده نقطعوها وصافي. تناخذوا الطاجين وتنحطوه في البوطه باش بما نوجدوا بقية الخضر اللي غادي نديرو. نخليوه يسخن مزيان داك الطاجين. قبل ما نحطوا الطاجين كنديروا واحد الحديدة من تحت الطاجين باش ما يتشقش ليك وباش ما يتحرقش، ضروري ديك الحديدة. في الاول كنديروا العافية تكون متوسطه، كيسخن الطاجين مزيان من بعد كنقصوها. ودابا غادي نكملوا عاوتاني نضيفوا شوية البصله اللي بقات، درنا غير شوية البصله.